حولي سردي مليح، اللهم بارك، من سوق ثلاث سيدي بنور. اش داير في سنو؟ ثني ياك؟ ها؟ ثني. الثمن ديالو شحال قلتي لي؟ 150 الف، 7500 درهم. حولي سردي مليح، اللهم بارك، اليوم من سوق ثلاث سيدي بنور. غادي بيه ان شاء الله ها الفحل ان شاء الله. الله يسخر الامور اسيدي، الله يدخلوا لك بالربح. حولي مليح، اللهم بارك. لا زين، الله يبارك، زين، الله يبارك يا ولدي. ان شاء الله غادي نبين نعيجه ان شاء الله. ياك عاجبك؟ مليح، تبارك الله، تهلا فيه اسيدي، الله يسخر لكم فيه الامور، الله يجيب التيسير. حولي مليح ملكي، اللهم بارك. يا كاين الثمن، يا كاين الثمن في الحول. ها تبارك الله كاين الثمن، اللهم بارك. حولي مليح، اللهم بارك. داو لي الراس ديالو واحد شوية هنا. حولي مليح، الله يبارك، الله يسخر الامور. 560، 560، اللهم بارك. عجل مليح، اللهم بارك، من سوق ثلاث سيدي بن. 2 و12 ألف. عجلة هاكاك، عجلة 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 مليحة، اللهم بارك. 2,012,000. عجل مليح، اللهم بارك، مليح في العجل الكسابي. اليوم من سوق ثلاث سيدي بنور. غنخرجوا هاد السيد، ما عرفناش الثمن ديالو، اللهم بارك. 370، 370. طاليانية ياك؟ ها طاليانية زينة، الله يبارك. طاليانية ياك الحاج؟ الله يسخر الامور سيدي، كنشكرو. زينة، الله يبارك، من سوق ثلاث سيدي بنور. عجلة كسابية، 300 قل جوج. عجل ياك؟ عجلة 300 قل جوج. كاين الثمن في العجل، العجلة، اللهم بارك. كاين على الفيسبوك ان شاء الله واليوتيوب. ما هو شي دكالة سيدي بنور. لا مليح، الله يبارك. اول مليح كاين والثمن كاين. الله يسخر الامور سيدي، كنشكرو، الله يجيب التيسير. 1,080,000. عجله كسابيه. كاين الثمن ياك؟ عجل هاكا كاين. خير لا ثمن، ها؟ خير لا ثمن اسيدي، كنشكروك، الله يسخر الامور، الله يجيب لك فيه التيسير. نعم اسيدي، عجل مليح، اللهم بارك، زين، الله يبارك. ياك المليح كاين، اللهم بارك. واخا عطينا هذه اللي من هنا. 506 الاف هذه اللي من هنا، عجله كزاريه. هذيك الاخرى اللي حداها؟ 2,084,000. 2,084,000. وهذيك الكحله اللي من لهيه؟ 2,076,000. 2,076,000. سير. لا المليح كاين ان شاء الله، الله يسخر الامور. وهاد الاوراني هذا شحال؟ والاخ شحال؟ 2 72. الله يسخر الامور، كنشكروك. كاين الثمن، اللهم بارك. ياك ما عرفتيش الثمن ديالهم؟ عجلات كزاريات مليح طلبك. في غادي الاكادير ان شاء الله ولا مراكش؟ ها بني ملال المليح، الله يبارك. ما عرفتيش الثمن ديالهم؟ ها مخرجينهم هاد الناس، ما عرفوش الثمن ديالهم. عجلات ملاح، الله يبارك. اليوم من سوق ثلاث سيدي بنور. عجلة كسابية مليحة، اللهم بارك، من سوق ثلاث سيدي بنور. الشاحنة. السلام عليكم. اهلا. مرحبا، اهلا وسهلا. الشحينة بخير، الله يطول لنا عمرك. برد يا اخو. وها مع الوقت، ها مع الوقت. واخا عطيونا هاد الكحلة اخ الشاحنة. هذه كنقول في 94. 94. ما عطاوهاش لينا. هاكا. وهذه اللي من هنا؟ 8 كنطلبوها. هذه 86. طاليانيات لا ولا ديك بومنيار؟ طاليانيات بجوج. كاين خير لا ثمن في العجله ياك؟ كاينه السومه زايدة ياك سيدي؟ كنشكروكم، كنشكروكم. اليوم من سوق ثلاث سيدي بنور. الله يسخر الامور. تحياتي الاخ الشاحنه، كنشكروكم. نعمس، الله يجازيكم بخير. كاين المليح، كنشكر. ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله بحول الله. 308,000. عجله بلجيكيه من سوق ثلاث سيدي بنور، 308,000 ريال. تباعت كما قال لنا السيد اليوم من سوق ثلاث سيدي بنور. ولا حلقوا مع راه. يسخر الامور. زين، الله يبارك. شحال؟ 400، 366. عجله كسابيه. وهذه اللي حدا؟ 1,000 كيقولوا فيها. عجلات ملاح مليح في العجلات الكسابيه. يسخر الامور. شحال؟ 360 عجله كسابيه، سوق 3 سيدي بنور. كاين خير لا ثمن، ها؟ خير لا ثمن. 360 عجله كسابيه من سوق 3 سيدي بنور. سيدي كنشكروك، الله يجيب التيسير. 374 اللي دا مولا، عطاوك شي حاجة الربح فيها؟ عطاوك 6000. هذاك قناه. هيا مواشي دكاله سيدي بنور، فيسبوك واليوتيوب. مليح، الله يبارك. 510 زين، الله يبارك. عجل كسابي من سوق 3 سيدي بنور، 510. ما جبتي سير ها 220. عجل طالياني مليح. سيدي كنشكروك، الله يسخر الامور. قزار ان شاء الله، ياك؟ سير الله يسخر الامور. 220,000. شحال؟ 500. زين، الله يبارك. عندك اولد عمي. سوق مغيس اليوم من سوق 3 سيدي بنور. 740 قلتي لنا ولد عمي، ياك؟ سيدي كنشكروك. 740، جوج عجلات كسابيات من سوق 3 سيدي بنور. كاين الثمن، ياك؟ 700، ياك؟ زين، الله يبارك. من سوق 3 سيدي بنور، عجل قزاري. 760، عجل ملكي مليح، اللهم بارك. قزاري اليوم 760، اللهم بارك. 3 الملايين و100 و160. مليح، اللهم بارك في العجل القزاري، ياك؟ سير الله يجيب التيسير. عم خرجوا هذا السيد، ما عرفتش الثمن ديالو. عجل مليح، الله يبارك. 710 مليح، الله يبارك. عجل قزاري. كاين الثمن، ياك؟ في القزاري، ياك؟ الله يبارك. ها. الجزاره غيبيعوا المول. 700 قزاري، ياك؟ ان شاء الله يذبح حنا في سيدي بنور ولا غادي الدار البيضاء؟ هذا عمران. زين، الله يبارك. 700، 3 الملايين، 3 الملايين ونص، اللهم بارك. اليوم في سيدي بنور عجل مليح، اللهم بارك. كما قال لنا الاخ، اليوم غادي يمشي لولاد عمران، اللهم بارك. والله ما عرفتش الثمن ديالو. ها مخرجوا هاد الدري. عجل مليح، الله يبارك. اليوم من سوق 3 سيدي بنور. 640. زين، الله يبارك. من سوق 3 سيدي بنور، عجل بلجيك. الله يسخر الامور. هذاك الزاري، ياك؟ باقي كسابي، باقي كسابي. 392 اللي عاد عطاوك وما بغاش يشبيع، ما جابش له. ها شحال مشتري؟ عطاوك شحال الرباح ولا ما جابش له؟ ما كاين والو. كاين الثمن في العجلات، راه عجله مليحه، الله يبارك. اسيدي كنشكرك، الله يسخر الامور، تحياتي. كاين الثمن، ياك؟ مزيود الثمن، الله يجيب التيسير. شحال؟ 400، 430. عجل مليح، الله يبارك. 430، ياك؟ في حجم خيالي، ما عرفتيش الثمن ديالو، مخرجينه. مليح، الله يبارك. شحال تقريبا يكون؟ واحد 5 الملايين. مليح في العجل الجزاري اليوم من سوق 3 سيدي بنور. ما عرفناش الثمن ديالو. عجل ملكي، اللهم بارك. عجلات ملكيات، اللهم بارك. هم خارجينهم هاد الناس، ما عرفناش الثمن ديالو. 600، 3 الملايين. مليح، الله يبارك. عجل كسابي اليوم من سوق 3 سيدي بنور. هذا 560 اللي من هنا، عجل طالياني هذا، ياك؟ هذا بلجيكي. بلجيكي. وهذا اللي حداه؟ هذا 530. 530. اسيدي كنشكروك، الله يسخر الامور. ملاح، الله يبارك. 700 قل 20. والده عجله، ياك؟ 700 قل 20. ها مليح. جيل عافاك في السن. ها لا جيب الطرافيات. 700,000. زين، الله يبارك. دار، ياك؟ يلا يسخر الامور. اسيدي كنشكروك. مليح، الله يبارك. 2 و6000، عجل بلجيكي، ياك؟ كاين الثمن، ياك؟ في العجل والعجلة الكسابيه. سير الله يسخر الامور. زين، الله يبارك. عجل مليح، الله يبارك. 4 الملايين. مليح، الله يبارك. مليح. باقي مهرس ولا جاب ثنيات؟ يلا هرس. سير الله يجيب التيسير. كنشكركم. عجلات ملاحات، الله يبارك، الله يسخر الامور. 40. ها؟ 520. هذا 340. 500. 540، وهذاك؟ 520. 520، وهذا؟ 50. 550. الله كنشكروك. الله يجيب التيسير، الله يسخر الامور. مليح، اللهم بارك. اليوم في العجل الكسابي اليوم من سوق سيدي.